خلي النية في قلبك وتتمني الخير للناس، اقسم بالله العلي العظيم غير ربي يرزقك من حيث لا تحتسبين. ديها من عندي، اديها من عندي. على بالكم بلي انا نوريكم المليحه والخايبه فيا. اي عفسه نديرها حاجة ماشي مليحة وتصرالي نحكيها لكم، اي عفسه مليحة نحكيها لكم. كيما فيا les défauts عندي les qualités. Les qualités تاوعي اللي فيا مليح اني jamais حسدت واحد و jamais غرت من واحد، ما عنديش الغيرة خلاص. Déjà ماما كانت تقولها لي بكري، كانت تقول لي ما تعرفيش تغيري. ما عنديش الغيرة خلاص parce que من بكري ما يخصني والو. كنت محقوره بك الحقره، oui محقوره، بصح زعما هكذايا ما يخصني والو parce que الحمد لله شبعانه. بصح واش نحب الكادوات، نموت على الكادوات. شتي كي تجيبي لي هكذا حجره حجره، انت تبان لك والو، تقولي bon هاد الحجرة حتفرح بها، نفرح بها parce que تحسي بهذاك الانسان قيمك. وهذاك التليفون تحسي بلي الانسان هذاك قيمك، فهمتي؟ هذيك القيمة، هذيك القيمة تحسي بحاجة كبيره. قليل اللي يفهم واش راني نهضر انا، قليل. Surtout كي تشوفي الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن الشعب يحبك، عبالك تحسي بواحد الحاجة وكانت تصيبي الدنيا تاعك تمديها لهم. انا ما عرفت كيفاش باش لحقت هكذا، نكذب عليكم انا دخلت ضحكه ولعبه ولقيت عندي شعب صراحة. وكيما عندي اللي يحبني ماشي عندي اللي ما يحبنيش، non عندي اللي يحسدني، parce que هو هذاك الحسد هو اللي يولد الكره.